شو بقى؟ ولك شو بني؟ ولك انت شو عم تعمل؟ عم تنصب على العالم، ولك بدك تروحنا بداهية. اعوذ بالله، شو انصب على العالم؟ ما انصب على العالم، عم باخذ حقي بس. ولك فهمني، فهمني شو عم تعمل؟ شلون عم تاخذ حقك؟ يا سيدي بيقعد عند الزبون، بنحلق له، بنقلفط له، بنظبط له اموره، بنقول له هات حساب جدك. ما شلون بكون عم بنصب انا؟ يخرب بيتك على هالفكرة، ولك من وين جبتها؟ شلون طلعت معك؟ فكرة أجنبية، بعدين بقول لك. ايوه. سي جيب لنا هيك عديت السعر وظبط لنا الأمور، يلا. نعمة كريم. ها؟ يخرب بيتك، يخرب بيتك انت وافكارك يا فريد. لسه ما شفت شيء وحياة عينك لخليك تلعب بالمصاري لعب، ها؟ مرحبا شباب. أهلين أهلين. هذا شغال؟ لك طبعا شغال، يا ميت اهلين وسهلين، اشرقت الانوار. بعد اذنك اخي فريد، هذا الزبون الي. ولو ما.